prof pose une question, plusieurs participations et réponses من عند les collègues ديالك في l'interrogation عمرو لا feuille في la bibliothèque ils ont des ouvrages تبعوا عليهم انت ما عارف والو. Donc la vidéo تاع اليوم tout ce qu'il faut savoir في البريبا, comment peut-on réussir première année prépa. أول notion هي le cours. Et c'est une notion très importante. هنا الكور ما يتقراش بالتمارين ولا بالتدريبات كما المعروف. Non, puisque vous êtes dans un prépa, كل حاجة هي un plus pour vous. Le cours c'est un plus pour vous. Mais كي تفهم le cours مش معناها راح تقدر تحل تمارين باسكو في l'exercice في les TD راح تشوف أفكار جديدة. En même temps que TD peut-être تكون لا باس تاعو راك شفتها في الكور باغ اكزومبل لي ريغل لي ديمونستراسيون كيفاش حتى جات هذيك القاعده تكون شفتها في الكور فوالا. دونك هذا يكمل هذا ولو كور سي ان بلوس بور فو. هنا سكي امبورطون ماشي مشكل انك تضبط كامل لو كور تاعك في بونطون هذيك لور تاع الكور نو. واش تضبط انا عارفه نسميها لو سومير دي تيتر. وشنو هو لو سومير دي تيتر؟ دوك انت الكور تاعك كي تحضر له اكتبو مالغري ما تفهموش. علاش؟ بيسكو من بعد هكا كي تولي تروح ليوتيوب باغ اكزومبل ناخذ مثال في شيمي اس 1 لاتوميستيك فوالا في لاتوميستيك كاين بلوزيور تيتر اي سو تيتر. كي تروح باغ اكزومبل ليوتيوب باش تشوفهم راح تلقى بزاف العناوين وما تعرفش من الفيديو اللي لازم عليك تشوفها واش من الفيديو اللي ما تشوفهاش باسكو ما قريتهاش ما دارلكمش البروف. فوالا باغ اكزومبل كيفاش يخدموا لو سيستيم كاين 23 تيتر ولا كل ايكول باغ اكزومبل دير 11 تيتر ولا فوالا. دونك سي بور سا في لي فيديو تلقى صوالح زايدين وصوالح ناقصين surtout les vidéos des pays étrangers marocains on sait pas voilà. Donc il y a le même cours mais كاين des notions زايدين ولا notions ناقصين ولا des fois يكون سي لا ميم شوز. وشنو باغ اكزومبل لي فيديو دير فيديو قبل فيديو معناها لو تيتر هذاك يقراه قبل ما انت تقراه ابري كي تقراه انت من بعدك باش تلقاه في اون بارتي واحده اخرى مع الاخر ولا فوالا. دونك سي ان ديكالاج جوست تاع الترتيب تاع كلاسمون دي فيديو. صافي انت كي تحضر لو كور ديالك راح دير ان سومير دي تيتر باش من بعدك كي تجي تقرا في اليوتيوب تعرف لي تيتر لازم تقراهم ما تقراش بالزياده وما تقراش بالنقصان. عفسه وقت اخرى كامل لي ديتاي يمدهم البروف بس كان البروف اللي يحب الموديول ديالو كي يحب الموديول ديالو دونك انت ماكش حتى تحدي السوجي وشنو هو فوالا. دي فوا il va traiter dans un exercice ولا يدير لك اكزرسيس عليه نوسيون ذكرها في لو كور جوغ يديرها هكذاك جوغ ان بياج بور لي زيليف اللي ما حضروش الكور ديالو سورتو كيما قلت لكم الا كان يحب الكور ديال الموديول ديالو بزاف. فوالا دونك يمد لكم ديتاي صغير كابابل يبني عليه قوجه تمرين ويتريتي لي ديتاي صغيورين كامل اللي دارهم في الكور فوالا. وهذوك لي ديتاي كامل راح يجمعهم لكم دون ان اكزرسيس الوغ كو في تيلي شفت جوست دي تري هكذا كبار. ننصحكم مليح بلي لو كور تاعكم كي تجوا تقراوه يا سيدي ما حضرتش لو كور كي تجي راح تقراه كاين واحد لي ريفيو يسموهم لي بريفيو سيانتيفيك اللي هو مصادق عليه من المجلس العلمي فوالا. دونك هادوك الشغل اللي يجي هو يتبعوا عليه لي بروف ولا يجيك شغل كتاب فيه هذاك لو شابيتر كامل فيه كامل لي تيتر ديالو ويكون مصادق من عند وزاره التعليم العالي فوالا. هادو ما راح تلقاوهم باغ اكزومبل في جوجل ولا لي بروف باغ اكزومبل قلوب لي اسكو فوز افي مرجع هكذا اون سورس بعثها لي في ايميل ولا كاين دي بروف ما يبخلوش سينو حوسوا عليهم. هادوك فيهم لي ديتاي لي دي فوا بالعاني باغ اكزومبل ماشي بالعاني مي دي فوا البروف يحب يطلع يعني لو كان يحب ينزل النيفو وين تقدروا تخدموا نهار يحب يطلع وين لي زيلاف ما يخدموش واش راح يتريتي لي ديتاي صغيورين. سو انت كي تقرا من هذوك لو سومير دوك نمد لكم دي زيكزامبل عليهم تماك راح تشوف كامل لي ديتاي ديالك فوالا. اكزامبل هذا سومير دو جيمي فوالا شوفوا واش فيه كامل لي تيتر تاع الشابيتر كامل يمدلك حتى لي ديتاي لي زيكسبيريونس سو دو سويت وانت تقرا واش تحب تخلي واش ما تحتاج فوالا. تكون ديجا درت السومير تاعك حضرت لو كور تاعك شفت البروف واش شريتها هاك تبدا تقرا فيه وحدك مرتب منظم وتفهم انه هنا يجي طويل باغ اكزومبل هذا شوفوا فيه 114 باج كتاب كبير فوالا. هذه يعني نصيحه من عند ان كوليغ تحكم هي انه البروف هو اللي يحدد اسكو تخدموا ولا ما تخدموش في السوجي. ما تكونوا قايين مش قايين بيان سور لازم تكونوا قاريين. عندي جود نيوز ليكم هي انه كي تدخل لو كورس اللي ماك فاهم والو جا البروف يهضر نتا ما راكش فاهم مالغري راك تاسيستي هنايا نورمال كامل تصرانا كامل جازت علينا فوالا. دونك ما تفهمش عادي ليسونسيال تغاردي لي تيتر ديالك ميم خطره تحضر خطره ما تحضرش نورمال ليسونسيال تغاردي لي تيتر سورتو اذا شفت البروف بلي يمد دي ديتاي يعني اكزاج يمد بزاف دي ديتاي اللي ما تحتاجهمش في تي دي فوالا ما تحضرلوش. كاين لي كلاساو ولا ما يحضروش لي كور جوست لي تي دي
الكل يقراوه وحدهم، مي راهم ضامنين راح يقراوها مليح وحدهم. هنا نجي نقطه مهمه هي لابسونس. فوالا دونك هنا في لابسونس انا نسميها بالغياب بليا. هي صح تقرا وحدك كيتو بيسكاك تحضر هو ماكش تفهم ولا راك غوطار، مي هذاك لو غوطار ماشي ماهوش مبرر باش ما تدخلش الكور تاعك ولا تقول بيسكاني غوطار. نو يا لو كان تكابلي اون نوسيون يا لو كان 20% من الكور ديالك معليش. هنا اذا قدام بلي تقرا وحدك وي، مي لا بلوبار دو طون تروح تضيع وقتك وماكش راح تقرا وحدك. دونك اقعد انت قعد في ليكول جوست باش تصيف على روحك باش تقرا. فوالا وتانيك علاش بليا بيسك تغيب توالف تولي تغيب ابري تولي ما تقدرش تقبض وحدك. فوالا ما تقدرش تكابتي كامل واش لازم. لي ريزومي فوالا دونك لي ريزومي كاين بزاف اشكال. انا ساعدني الكاي تاعي كي نقرا لو كود ديالي نلخصو. فوالا نكون نحل في اكزرسيس نلقى اون غامارك امبورطونط نكتبها باغ اكزومبل قدام كل قاعده ولا نحط ان اكزامبل. فوالا ابري نهار دياس ولا نلقاه رحمه. هنا شنو حاجه مهمه لازم تكون دير الريزومي ديالك سي با بيتمون ما تقعدش تكتب وخلاص ماكش فاهم واش راك تكتب. نو لازم واش فهمت تحط جوست واش فهمت باش كي تخزر فيه اون فوا نهار داس ولا اكزام ولا انتيروغاسيون غير تخزر فيه تتفكر كيفاش جات هذيك المعلومه. autre chose c'est la rédaction هي طريقه الصياغه ولا الكتابه. فوالا هنا كاين حاجه مهمه باغ اكزومبل ديمونستراسيون باغ ريكورونس بوهان بالتراجع. هذا مثال برك يجوز على 3 ايتاب. دونك حنا ليتاب اللي تهمنا كيفاش ان بلس ان فيريفي نحلو غير هذاك بروميير ايتاب لا ديرنيير ايتاب ما نديروهمش. هنا هذا مثال بسيط مي يعني كون تقراو دوطخ شابيتر ولا يكونوا ان بو بلو كومبليكي واش راح تشوفوا دوطخ ايتاب وين تبدا تحلهم باغ اكزومبل اورالمون وتقول بلي ساي سي في معنا نحتاج اني نكتبها. نهار الاكزامان ديالك تدخل الاكزامان ضيع بزاف دي ريبونس ابري كي تخرج تقول بلي كنت قادر نريبوندي عليهم. هنا يرجع السببين، اما ما كنتش راقد مليح ونسيت، اما ما نظمتش وقتك وهو راجع لا ريداكسيون بيسك كنت ما تعلمتش كيفاش لا ريداكسيون تاعك تاع دو سوجي دي ريبونس ما كنتش متعلمها من قبل. فوالا دونك تا كي تحل سوجي انا نفضل لي سوجي على التمارين. علاش؟ باش تقيدي روحك بالوقت او ميم طون باش تعلم كيفاش تريبوندي بروبرمون بطريقه اللي تلزم وهكذا ما تضيع حتى ريبونس ما تضيع حتى بوين. سكي امبورطون هنايا انك كي تبدا تحل لي زيكزارسيس باغ ايكري هنا راح يتربى لك لو ريفلكس الانعكاس ديالك والخط او ميم طون تولي غير يعطيك بوزي لك هاد لا كيسيون تريبوندي عليها من قبل. دونك لازم توجد روحك من قبل تحل دي زيكزامبل دي سوجي لو كان نعامل قبلكم ان سول سوجي ولا دو سوجي سي suffisant pour avoir le 10 par exemple en certains modules là. كملنا ليكري لي ريزومي لا ريداكسيون سي دو سويت. دونك نروحوا للورال. اللغه لازم تعمليوري اللغه ديالك ربي سهل عليك. pourquoi c'est juste pour communiquer avec vos profs avec vos collègues aussi. Vous pouvez poser des questions et vous pouvez aussi exprimer vos prises de position, votre opinion ainsi de suite. donc كيفاش تعبر على روحك كيفاش تقدر تبوزي دي كيسيون لي بروف ديالك. لي موديول سكوندير كيما فرونسي افيك تاك ديكسبرسيون اونغلي انسي دو سويت هادوك ماذا بك تربح فيهم لو ماكسيموم دي بوين بيسك تخرج 0.25 0.75 هذيك راح تحتاجها باش تطلع العشرة ديالك وتحلل عليها. دونك ماذا بك تربحها بلي موديول سكوندير. لي سوجي لي زانال فوالا سوجي سي تري امبورطون كو انال. بوركوا بيسك يعلمك لا ريداكسيون ودير الوقت تاعك مي في الكتاب راك تحل وما عندكش يعني اون ريسورس تاع وقت تتبع فيها. فوالا بور لي زانال تانيك ميم كي تحل فيهم يعني ما عليكش عادي مي سي جوست ما عينك ميزانك. جوغ كاين دي زانال اللي يمدو صوالح زياده ويخلطوك ما تعرفش ما منين تبدا سورتو اذا كان موديول صعيب في ديمونستراسيون كيما اناليز ولا مي دانكو اذا كان ان ليفر كاين ليفر كي تشوفوه جوغ باين تو سي كلير كاين لي كوريجي دي زيكزارسيس كاين ان بتي ريزومي يعني افون دو كومونسي انسي دو سويت. Voilà, donc c'est tout. Et surtout كان دوكا دي درايف et des PDF تاع لي سوجي اللي قبلكم دونك تقدروا تحلوا يعني ترافاي لو ماكسيموم ستادي. encore une chose اللي هي التغذيه. ما تفرطش في التغذيه ديالك. التوتر الدماغي تاني والنفسيه لازم تكون توجور طالعه. جامي تقول بلي راني اون روتار ولا بيسك دوكا كان بوزي دو كيسيون جو سوي اون روتار مازال ما خلاص اصلا الاس مازال ما درتو لا انتيروغاسيون لا دي اس لا اكزامان كيفاش تكون روتار ميم لي انتيروغاسيون ما خدمتش فيهم عندك لا شونس تاع دي اس عندك تاع اكزامان vous avez des vacances تقدر تريفيزي فيهم ولا اس مازال طويل. sinon كاين لو اس 2 و توجور ما تسكيش على رشا ايساي دافوار لو 10 هذاك ديالك وصاي باش ما تعيش الستريس تاع لا فين داني سي اون كونساي. اي فوالا جوستومون معلاش روطار مع عادي. وهذوك الناس اللي يحبوا يزيدوا عليها ويشاركوا كامل يبينوا روحهم بلي فاهمين كابل ما يدو كيما نتايا ولا قل منك في لو دي اس باش نقول لك سي دي اكسبيريونس يعني نهضر با اكسبيريونس.
بالنسبه للكلاسمون هذاك راهو قاري، هذا الشابيتر هذا قاري وانا مازال ما بديتش تو. نو لو كلاسمون ولا المقارنه لا كومباريزون في البريبا تكون بينك وبين روحك برك، ماشي بينك وبين الناس، بس كل واحد له الريتم ديالو. ثانيك هنا البلانيفيكاسيون دير جدول تمشي سويت طون بروبر ريتم، تبع الريتم تاعك نتا وقدرتك نتا على الفهم كيفاش تنظم الوقت. ثاني كان يحب يقرا في الليل، كان يقرا في الصباح. انا نقول لكم بلي باغ اكزومبل فيديو ولا تكون فيها 2 زور تشرح مليح، ماذا بيك تبعها في الليل خاطر باينه فيديو راك تبعتها. من الحاجه اللي تحتاج انك نتا دير فيها، نتا دير في التخمام باغ اكزومبل دي زيكزارسيس ولا تضيع فيهم وقت، ولا في الصباح تكون ناشط. سينو اذا حبيت زعما تبروفيتي لو ماكسيموم دي فيديو واجدين تشوفهم الصباح وفي الليل ايساي مع هذوك لي زيكزارسيس، مي هي لا بلوبار دو طون لي زيكزارسيس يدو وقت فوالا وتكره سورتو كنت في الليل وما قدرتش. العفسه التاليه هما لي زامي اللي يقلبوا القرايه بخوبا، يبداو يديروا حسابات هذا حيطلع هذا ماش حيطلع، شوف هذاك شحال يقرا، هذاك ماهوش يقرا ويجيب انسي دو سويت. دونك ما كاش اللي ما يقراش ويجيب، ديجا هو بحد ذاته كي هو جاب معناها راهو قرا. هذيك تاع المعيار تاع تقعد تعير هذا يقرا مليح هذا كسا وكذا، لا كل واحد قلت لكم في البريبا الكلاسمون تاعك هو بينك وبين روحك، وتمشي على الريتم ديالك وبلانيفيكاسيون الجدول نتا براسك، الوقت اللي تقرا فيه يساعدك صباح ليل نتا ديرو. والايزامي هذوك سلبيين تاع تقعد معاه مانيش فاهم، ما فهمت والو في لو كور، ما ديت مليح، مازال ما بديت والو، انسي دو سويت يدير عمرك غير بالنيجاتيف انرجي، هو راهو داري صوالحو. Normalement, j'ai répondu à toutes les questions nécessaires. Si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas à la poser, que ce soit dans les commentaires, que ce soit dans les commentaires de la page Facebook Ayatek. By the way, la solution des TP tapés par ordinateur, c'est pas par main, voilà, sont écrits ou hadoukuma mnes ben les com, voilà. Si vous avez d'autres titres ou là d'autres questions, là et ça, posez-vous à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Au revoir.